يا باطوط بسكري خرافي خويا، اللي ما شافوش حكاية الحلم يبكي. بالنسبة للمكونات لازم تعود عندك السلة الاسطورية هذه، باغي دير زفيطي ولا باطوط لازم تعود طماطم الحب، عندك دبشه، عندك ثوم، فلفل عربي، سواء في البطوط سواء في الزفيطي لازم عندك المكونات هذو. نبداو باول مرحلة هي اللي هي نحضروا فيها العجينة تاع البطوط تاعنا. انا عندي هنا الدقيق رقيق، نديرو شوية تاع ملح ونلموه غير بالماء برك. من بعد ما تعجنوا العجين ديما خلوه يروبوزي حتى نهار، في اي عجنه ديما خلوه يروبوزي حتى نهار، خاطر البنه اللي تحصلوا مالفين تحصلوا عليها تخلوه يروبوزي راح تحصلوا على بنه خرافية double تاعها. ارتاحت نص ساعة نبدا نفتحها وانا مع الكسرة درك يطيب. من بعد ما طابت الكسرة تاعنا نبداو نفتشو فيها، نفتشوها الفتات صغيرة. ومن بعد ما كملنا فتشتنا الفتات تاعنا تاع الكسرة تاعو، الثوم طماطم والقزبر المشاوي، الفلفل والثوم، طماطم مصبره، نزيدو الملح، الحمراء العكري، شوية ما برك. ال mixeur تاعي نبدا mix. من بعد ما تميكسرنا كلش ما شاء الله. المرحلة هذه لازمتنا نديرو les gants، ماهيش قضية نظافة ولا حاجة، خاطر راهي ما كانش حاجة انظف من ليدا خاوتي، قضية حرور برك باش تتجنب الحرور برك، باش من بعد ما تمسش وجهك ولا حاجة. البس les gants بركة، نحكم la sauce هذيك كل نديرها هنا فوق الفتات. راني خليت الماء يسخن اخاوتي، ندير القميله فيها الماء يسخن، نبدا نمرس فيه بيدي باش امرسو مليح حتى الكسرة تدخل في la sauce. يا ابقى امرس ولا ابقي امرس يا اختي، حتى هنا البومبرا تاعك العروق هنا صاير تلقاه faible. بداو زيدو غير بالسخون بشوية بشوية، بسم الله. نزيدو الضربة الاخرى نحرك. تقدروا تقولوا القصعه تاعي ثم نريقلها من الفوق، ندير لها القزبر حبيبي تاع الزيتون يا بابا، نزيدها وفيجوه كيما كملناه. وتحيا اصحابي وصحابي خويا، كيما نقول لكم يبكي اللي ما عندوش فواكه. الوصفة تكمل من تهبط لصحابي من.